عشانك والعيلة. العيلة العيلة. زهقتوني يا الو عبود. عبود عم يكتب بالشات عضد اسد ولا نظرة حسد. يا هلا مرحبا. هاي. ايش فيك انت؟ مرحبا. مرحبا. يا الله. اهلين مرحبا. حسين. ربي انزل يلا حسين وينك؟ احلى. Next. احلى. منطلع سالار. كاترين قد ايه عمرك انت يا كاترين؟ مين عم بيحكي؟ سام 99. قديش؟ 23. شو هيدا؟ العمر كله. هيدا سالار، سالار طلعوه طلعوه. مين؟ شو السالار؟ زان زان. طيب. قصدي مين نزلوه. عباله يطلع ويدندل تبعه حتى نطلع؟ يا بدك دندل. مين عباله ينزل وياكل خرا؟ هاي. هاي مين حموري. عباله ينزل وياكل خرا؟ ده بيجيب وبيرجع بيطلعوا لي على الصغير تحت ال 18. Thank you so much. يلا غيره next. يا انا بتجبروني اعمل خطيئة وانا ما بدي اعملها. قال منه لهالدرجة سليف حرام فافا. دريدي أعلى. لا لا بالضبط. مرحبا. Ça va؟ Ça va، من وين؟ من تونس؟ تونس. بس فيوليت اخ يلا احترميها، ما بدي انت احترمها. under 18 يا تك علي. مرحبا. ايه مين هيدا اللي قاعد برات بالشارع؟ هيدا حامو يمكن. عمو بيك شي؟ اه اه كاترينا. طيب، مين كاترينا ما تجي تزورينا على الكردستان؟ يلا بدكم نروح على المطار، على المطار. دايما مستنيكي على المطار. عند اربيل. عمو اخذ له حبة تحت لسان شكله. ما نزلوه يا اخذك عمي، ما نزلوه. اخذك محبب يا قرا. انا اخر مرة بنزل okay، لانه حيصير في زعل. لا اوعك. لا روق يا اخو، روق يا أخو. سؤال كاترين، فيك ليك تعملي هي لي عارفة mod؟ يعني هي بالنسبة إلها ما تنزلني وما اروح ضلني دخدخ لها على الواتساب. ما يعني يلا تنزلني. ورا بعض. دقدق لها ايوه. ايه يا تقبرني، نحن دروس قح بس ما فيناش نحكي احمى يقطشونا اياه. يا رب يا رب. احسنكم ليلى. ليش ما كاترين، تردوا ولا؟ كاترينا فيك تعملي لي moderator؟ مين انت؟ انا سام. سام يقبرني. سام، هل تقبلني زوجا لك؟ مين سام؟ سام الصغير؟ الو. ايه I will think about it. شو سام الصغير؟ انا ماني صغير. Hi guys. قد إيه والله عمرك ماني يا سام؟ صغير. قد إيه عمرك يا سام؟ 19 bro، 19 هلا Hi السنة. guys. Okay, I'm 17. بتاخدني؟ مرحبا اخلصوا. Hell no, مرحبا bro. حسين، ça va؟ ما بتاخدني يا سام؟ من وين حضرتك خراس؟ من وين حضرتك؟ من بيروت. شو ميولك؟ لبناني. لا عن جد؟ ليك لبناني يعني جاي، لبناني يعني جاي. هي يعني بتاكل؟ يعني ما نسيت عارف معيار قتل الصراحة. أردنية هون والله. يا حسين يعني أنت بتحب لبناني جاي. البنات أو الشباب؟ الله يوفقك. يا اخي ميولك الجنسي مش ميولك الوطني. ايه ميولي، انا ميولي الوطني اسرائيلية صراحة. يعني شو ميولك الجنسي؟ بتحب القير، بتحب الكس، بتحب الطيز، شو بتحب؟ مصدوم، انصدم الزلمة، صدمته. شكله بيحب بتحب يا الشجرة حسين؟ نزلي. نعم فيوليت. ليتك تاكله مثل لبسان. سام ما قلت لنا انت شو ميولك؟ ما حدا يجي صوب سام. سام 99. كان عم بحكي سام 99. اه okay، فكرت عم عم تحكي لي. تدافع انت يا زبر. شو ميولك يا سام؟ اخي انا بمشي مع المشي. عم سكر كاميرا حمطلقك. بط، ما قلت لكم بط. بط. خلص yes. Okay ليك يقبرني الشاطر انا شو. مرحبا. هلا. صباح الخير. صباح النور. كيفك؟ كيفك؟ عفوا، كيفك كيفك؟ عفوا عفوا. سام معك انستا؟ والله لا. عفوا. عفوا، عم تحكي معي؟ والله تمام. Yes, I have Insta, but my legal name عليه يا bro. اكي هسه باخذ الانستا، بعمل لك follow، وكمان انت بتاكل خر. انتو متخيلين الهدوء؟ متخيلين انه ما في صوت حد؟ يعمل ليل الواحد ينام. متخيلة انه الساعة 7 وصارت بالك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. متخيلة انه الساعة 7 وانا، انت بتعرف انه انا موجوع صاران كرمال ربك، متخيلة؟ خلص ربي ما تدخلوا بالموضوع. Okay، بس انه يلا يعني guest ات جديدة، يلا guest ات جديدة. طلعي لي سام والله حبيته. السلام عليكم. وعليكم السلام. وبركاته. مرحبا، من وين؟ من وين؟ سام بحبك. أنا سوري لبناني. شرفنا، وين عايش يا شريان؟ والله بالإمارات. DR thank you شحنت كرمالي يا قلبي. ميولك؟ هيك يا فاطمة. نعم. شو ميولك؟ بالنسبة لشو؟ تحب البنات ولا الشباب؟ أكيد هيك وهيك. يعني هيدا bi. اكيد هيك. لا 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 لا، عن جد وحيت لك كاترين، مش عم بمزح هلا. أنا قلت لك كاترين، يعني اصلا بحس انه واحد خلقانه هيك نحن فيهم قوم يعني. لوط، نحن انا قوم لوط بحس اصلا. شوي، انا بحس انه هيدي خلقانه فيهم، يعني انه هيدي خلقه هيك الله لك لا خلقنا. لا، ما مش قصة هيك، قصة انه ما كانت منفتحة لهالدرجة، يعني كانوا بيعرفوا بس كانوا يخافوا يحكوا. ايه ما إنه بعرف يعني كلهم هيك والله. على فكرة شو اسمك انت اليكس، يعني انت يعني ليك رفيقتي، شو رفيقتي دي شوي أنا دي شو قلتي يا كاترينا؟ قالت لي انه انتم ما خليتوا ولا راس يا ما عم لا ما بسمع. تنزليني. يلا انت عم بقول انه انت اليوم شفت كذا كذا coming out، يعني لازم انه اخي ايه شفت انصدمت. على دقك، على دقك كلياته طلع. والله انصدمت، يعني كتار كترانين خيي. كثير كثير كثير. بتعرف انه بلبنان مليانين بس ما بيبينوا. انا بعرف يعني بشوف بعرف يعني بتعرف انه الواحد من ال LGBTQ يعني بيعرفوا. ديب مرحبا ديب. ديب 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 لكبك على قديم نزال. والله حرام. عنده ليك بتعرفي كاترينا هيدا تبع ضحكني ورباح، بتعرفي تبع ضحكني ورباح هو عندك بال live. ايه ما بعرفه. جونيور مرحبا. لك هيدا أنا بعرف. اسمه رفيق. انا بعرفه. ايه شو اهلا. لك وينه هون؟ وين وين؟ لك وينه كي تبع كاترينا هيدا الشاب؟ ايوه رفيق. شو بعمل له؟ لك هيدا عنده 400,000 مشهور طلعيه. مش شو بعمل له؟ هي شو عن جد؟ Okay ما شو بعمل له يعني هيدا الشاب؟ ايه okay انا الشاب شو بدها؟ يي شو قلت لي؟ شو قلت لي بيعمل؟ إيه؟ انت بيقول قرفتك ضحكني حلال ورباح. ولا حرام؟ بيعطي $10. اليكس please عنفني. سام بتخليه يعنفني ولا بتغار علي؟ بك انصدمتي. ولا بدك اياه بغار. بتغار يا سام؟ والله guys انا بقول رح شو رح نشوف حالنا على الاخبار هلا. ولا نشوف اذا بالك هلا بكره على for you page كاترينا نصر الله. DR يا روحي فورا رح اعمل هوب. لك follow thank you. كاترينا صار level.